السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم عن وصفة من وصفات الشيخ محمد العزازي، والوصفة دي فعالة جدا للسعال الحاد ونزلة البرد. بعيدا عن العقاقير والأدوية، دي الوصفة جميلة جدا. معلقة صغيرة من الزعتر، معلقة صغيرة من أوراق الريحان، 3 مسامير من القرنفل، نصف ليمون. نضع الزعتر وأوراق الريحان والقرنفل في كأس ماء، ثم نقرأ عليه سورة الملك 3 مرات. نغليه ونتركه 10 دقائق، نصفيه ونعصر فيه نصف الليمونة، ونحليه بالعسل الطبيعي حسب الرغبة، واشرب في الصباح بعد الأكل بنصف ساعة. يزول على طول أي حالات برد. ولا تنسوا الصلاة على النبي.